اشتاقينا. علاوي. ابوي. جاي يسوي. بعد قلبه جاي نلمع. وين تلمع؟ هاي جاي نلمع بهاي العصاره، شوف العالم نستها. شلون تقول العالم؟ يتعاجزون من عندها بابا. شلون تقول العالم العصاره مو زينه، جيب الصابونه؟ شلون بس باع باوع السؤال حتى هاي بيه. فرق. شوف هذا وشوف هذا. ايوه هاي فرق. باوع شوف هاي شلون يلمع. شلون العالم تقول مو زين عجيب. العصاره؟ شلون مو زينه؟ بس هي راد لها واهس. اي. مرات هسه احنا هيك ما عندك شيء قاعد، ها يا اخوي؟ قناي. قناي على قولتك، قناي بالوياله. اي. تقعد هني. عشت ايدك والله. احسن من ما تفتر. إيه. تفتر تصير قناي هنا وهنا. إيه. يا اخوي اروح اظل جنبه شوي هيك ألمع بدني. ايش بيهم ذول القناي؟ ايش بيهم؟ والله يا اخي دمرتنا هاي القناي. ايش بيه والله ما تعرف منين يطلعون. هذا القناي البارحه كم استكان شاي يشرب يمك؟ يا اخي كارثه، اسكت لا تذكرني، والله كيف لا تذكرني. هو يريد له خبزه وما يريد شاي، والله بس انت صدق. شعلت الدنيا لا بالشاي. انا اريد اخليه يموت من الشاي يفزع. كم قلاص رقعته؟ شنو انه خلصت قلت هاي بعد ما يشرب هاي ثلاث استكاين. إيه. كان يطلع لي من جوا الفردكسن من طلع بعد اكو بي، قلت له إيه بعد صب له. زيود يقول بالاخير سووا مطرود، مطرود بالشاي. اي ايش قال لك جماعه ما منهم لا خبزه لا الحمى.